أتاها رسول فاسمعوا ما جرى له لقد رابني لما سمعته مقاله رأته فقالت أنت من بعض رسله فقال نعم قالت فصلني قالت فزدني قال أما نهاره فيبكي وأما ليله ما جرى له قالت فزدني قال أما نهاره فيبكي وأما ليله لا ترى له فلما وعد ما قال قالت قتلته وإن دام هذا راح لازم ولا له
ولكن وشاتك كسروا